سلام أنا هبلي كم يوعدكم خبركم تملكتنا لك ساعة 6 فرعون كوينلون الساعة زمرتنا يوم زيناتاتون حزنا قريبنا لنا زيناتات بمغرب أنا دوام قبل كده بسم الله أسمع استوديو تلفزيون تقرأ مساهم كنت أن إحنا ناخذ كتاتلنا دماء عدمنا أيو منجز تقرأي أبزم محضرهم كوابتات زبت نبهيرا وبرست بزبل مري حساب وعلى مناسين سرحتنياتات منجزتن يكايدالو توم مدرخات حدري بتكبر مريت حدري أي قرصن صدري زولون كالوت ملختاتن زيت حنقت أخوينهم تقرأي أقات إموازلو حدقه هلاوان واصو منقدن بزرزر يزتايلو ولك أملاخي جونوسايدر أبي أحمد زأوجو حزب تقراي نايم إطفاء تكبار نممكات دلوات كم زخونو أمرارحان وكلت محبر سبن وردا عديث قليصهم ثم أمرارحان الزقلتو زبت نبرست بزب المري حساب أبزكايدو حزباو مدرخيو في سامز قبا أوادي لنالو درس برهان دما كم سعب كاربالناي زهلت نبهراوي برست بزبل مرح حساب مدرخ زكايدو أكالات مرارحان وكلت هزبن ورد عاديت جونوسايداوي أجزاز أبي أحمد نحنسابن نحوارن بمكواز لعلاون التقراي أبي مملاسن كم قلت لي رقف زلو تفناق على زوا معراف تقراي نام ربوتم مملاسن دلونت كم زوجن وحبيرم نهلاو تقراي ورثنا حدك على سكن كده لنا سبب تقراي تزيد نحنا عرسينا مالته عدل من الناس يقولوا هزمي ولا حد تقولهم يقولوا صراحة صلاة خين بالله من النتنا أبرها وديقول زلا أنا الناس جزانا ولا سوف يقولوا زاد حنا حلا صراحة زين ركب حزية قلسي والسنة سلازي حزون تريرنا نقالس لمنتنا نخبرنا لتحريك كنمليرنا تقارفها زي الحكم صراحة تضيق تلخان دهريت المرسكان قرر كمان حايركا تقاليسكا زي موسى تحادي شتتت انتبن تحادي تبقعي الحدث انتاي قوم يقول سمان حدا قوم يقول اليوم سمان سلسة قوم يقول اليوم نحاول أرسل دوم سسنايو نحاول طريق دوم سسنايو تودينا نغرحنا ساعتنا أنا دوم سسنايو سلازيو هزمزيو نقحيو توداوانيو نتطلع أيضا حاول يقال سلم من قد يهدن بسنكي جونوسايدرات أبل عليهم زبس حقف عن بدل ززخاخرو تساتفتي هزواو مدرخ سراوي تقراي بحيل سبن سنك أنام متنخار كم زربارو ون حابيرم أول كذا فينا تات ملكتنا هنسرحنا تاسع عرضي عدد تابع عنا تحتي كتزرق حلنا يفوتونا عمرياتنا وسويتو زي موبت يلن يبدو ولدنا قنا بكل عيننا قن أنستنا تحديقل صلاة وسيلة منيا كابزي أتغفق موتي إلا ونام حداري ورد عاديت آيتلو الولد هواريات جونوسايدر منقست بلس قلنا نممكات حدنتنا استمنا كنكالس يقبع إلهم صلاينا نعلا بقلسي عزو الزهد نزيو ملوك نبري عن مرقيكا نفع تبقى كوينك هاري من مالس خندي ملوك نعمل مدن تابس حلو مدن تازيو بزح من دلوات الناقبلس كنيحو عزيك عرسينا خوينات أواج أوجلو سلازي نزو خوينات أواج زيو نحنا قاعد المكت ياو نحنا يمودعتا دوس ويدمان يمودعتا وصاني بس إحنا لنا عبال مأخلاي كوميتي حوحتن حلفيت بيرو تكنيك الميان عدل سراح فتران ويزور إلسا تسفاي حزب تقراي يكايد زلق ألسي فتحو مخانن سلائي كام مدمساس وزاي كالي أمراس كمزيلن حبيرن أبتي هزواو مدرخ كعسر تشدشتت أبياتات زتوكلو أمرارحا وكلت محبر سبن مرحت هايمانتن تساتيفهم يوم قابل عليه حزب تقراي أنصلالي زلو دمنا طفاءات نمنبر عن حلفات توموكرو قاستات بمعقاب أبقوني سراويتن منقسن تقراي دو بمبال كم زقالوسو نبرت ورداس قده تزاريبهم إذا استقلت زبت نبهيراو برسات بزبل مري حساب حزباو مدرخ أبستسالت اللو اوانيو نزبزاب ملس أبادي قبر مسكال كيروس
ወከልቲ 18 ጣብያታት ወረዳ ስገደ ዝተሳተፍሉ ወፍሪ ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት ፍጹም ዓይንን ብርከኽን ምህናጽ ድልድል ደጀን ንዘላqa ዓወት ብሔራዊ ህልውናና ኣብ መቃብር ውልቀ መላኺ ጀኖሳይደር አብይ አሕመድ ይረጋገጽ ህልውና ህዝቢ ትግራይ ኣብ መቃብር ጸላእቱ ይረጋገጽን ዝብሉን ካልኦት ሓሳባትን ዝተቃልሕሉ መድረኽ ኣብ ከተማ ክሳድ ጋባ ተሳሊድ ጸላእት ህዝቢ ትግራይ ዝተቆረሰን ዝተበተነን ህዝቢ ዘለዋ ትግራይ ናይ ምፍጣር ሕልሞም ንምግሃድ ንኸብዶም ምስ ሓድሩ ከዳዓት ተጋሩ ተዋዲዶም እናሰርሑ ከም ዘለው ብምግላጽ ነዝን ምምካት ድማ ብጽሒቶም ከም ዝፍጽሙ ተሳተፍቲ ዘተ ይዛረቡ ካላይ ጉልበት ሳሳይ ብንዋታ ወያታው ህዩም ኩላና አስማና ከስናይ ሃይማኖት ከይፈደ ማዕረፍ ሀብታም ኢንቨስተር ዝብል ከይፈረና ኢንቨስተር ሀብቱ ሁሉ ጉልበቱ ድማ አቆጣ ባዩ መስመር ከንታ ሀገር ሁሉ ፍቅሪ ኩላና ማዕረፍነት ባልና ሳህነ ወንወት تنايت مال سرق دوق بينا شو حتى كم سحلفه أبناء تسعة أبناء مخدم كل دوق بينا صباح يكون لوم يتوالي عم بسمر الله ولا ليه لا يبدأ كريكس تعرفوا كلنا وجد الإسلام نحن من الحكومة صلنا لنا تحاول لنا بابنا كرشتنينا بكرشنا نسبتنينا بنسبنا كريانتنينا بخدعنا ذي تتقاليسو مقصدنا قلده يقول لك عيوذي أما حداري ورداس قده أيتا زرعي حيلم حزب تقراي نمرقات بيراو كبرون هلونون زمانات مسوعات ناخفلا كم زمسا بمزخار حزوون نتي كم حزبي قد يموزلو حدقا برسات نمكات حدنت بمستام مكلاس يقبع يبلوم عرفوني دولا وانا استفادة بعنة مغانو تردينا نتي كذناتنا شتاتات مغتنا المحوات كلنا بفلاي عمل سلاح عمل بيسي أوشكاوة حديدتنا سستانا سرقات صلاحتنا تحادة بنا نملكت كلنا ندوان ورقزي سلطوانا نزم الرازي بقعنا نتزبعو كونفرنس مرحة أبال مأخلاي كوميتي حوحات ويزرو برختيجار مدهن صلاتي أبو حلوف زفت أمو جنوسايد كي أخلم تقراين تقارون نمتفا زخلهم سيد أنا وصرحتهم ناصر حكم زلون كمزبي مسكالوت محازوت مقال استهزبتات بمخان من تمرقاس اللو مكلاس أقد داسو كوينو تاريخي بولي بلعم زوم صلاة زيادة لسلام للو قرونت جميرنا يتسمينا أيقنا سلازم تيتفونا أي رسول أنا من برع لهم لهم ورسايا أي تغيرتي نحن وين نسألتين إذا حين زين هلو بهراو لنا مسر سوسنا لا أنا نتمنى بنفس أي خل اللي صنع من كلنا خلنا مخات تقراي نخعوات زحقزو زاتتات ببدرجو مزلو كفالات حبرت سب بغصالنات كم زكاية دما نمفلات تخايلو حزب تقراي أنصار هلونو المننتو نزمت وطلعتي نممكات نايم كل تقراوي قبوئيو تابحيلو إذا استبحالة مقصلتا اتي عملا تقراي زبت نبهراو برسات بزبل مري حساب من محدار كتما مقالة مس مرحت هايمانوت مدرخ زتا عبز السالة اللو اوانيو آوات اقابو كم سعب كتار بلنا حدار كتما مقالة مقصلتا اتي عملا تقراي زبت نبهراو برسات بزبل مري حساب مس مرحت هايمانوت عبوانا وهنتات أدهيبو مدرخ زتا الساليتو جنوسايدر أجازاز أبي أحمد نبقلع كينات أتيو داقمايت انتوت نمفتسام أمشي بشاب كم زركب زحبرو كنتيبا كتما مقالة أيتا هايلاي أرقاوي حزب تقراي مسل عرسو سانون سلامون بقالو كوسنا اللوزخئل ناي مودعتا معراف كم زباتحا يغنزبو قزاعتا وحدنت بوررت حيلتا تقويتو نيو أو زلو هزوون يتشفشف اللو بجيغاز تملس زملسنا يوم حاليقوم مسيوم يوم وحدات يوم تنطقات يوم تمليسو نايزي آتهم حرام وصع قزاعتا وحدنتنا من رقات كالأي أجندانا كتيلا ناي مصاع تقراي زخون يكون قنوع تقراوي استمال مسر عشو سانة هالين أي هالين نزبل إلا زخون يكون قنوع تقراوي أوزن أجندا زين كعسل يخلي نبهراو روحاك شرشر بزي الملكوع تودي وخام كلاسيكال أبت مدرخ تساتفو نايستفل على هايمانوت عبوتات مرحت بقديهم فلا ما يمل اختنا قنصتات بسلام ومن قديك فتح مقباري يدحر مبال في اللايد ما أبوشت ناس تفترة أفل علي بسلام تفتحو زقات منات أقامات بحادنت بمعسل كن كلاخل نخلينا يبلو إذا سلام الفقر انتلياتنا كالنا نقر كي وصحنا تمصالعتنا بحادنتنا طرح كخبرنا
زدلنا يقول خا طلبنا خمالون كم زخلو كافت حلف تمكروا ورينا ينا ስለዚህ ሓደ ዓይነት ኢና ክንኾን ዘለና ሓደ ዓይነት ኮይና ግን ምንም ኮይ ይቀረና ብዋናነት ናትና ህላዊ ዝረጋገጽ ከዓ ከም ህዝቢ ሓድነት ክልወና ከለ እዚ ተጠናኺሩ ብሁሉ ብኢኮኖሚ ይኹን ብማሕበራዊ ጉዳይ ይኹን ብሁሉ ማለት ብሁሉ ተጠናኺሩ ቅጽል ዘለዎ ነገር ሕጊ ከም ሕጊ መንግስቲ ዘውፅኦ ሕጊ ወላ ይሕመቕ ሕማቕ መንግስቲ ዘለዎ ዓዲ እያ ዓዲ ትበሃል መንግስቲ ዘይብላ ዓዲ ድማ ዓዲ ይኹነት قشري قش زي سرح تاي خادريها ويما فوتر لكم يقتلون كوي ملو كان جزاكم شديش عملت ملو وتيه اي تاعتون كوتا هاي لخزي كما غير خادري بحال زي انا زوكم ملوس عادي بوتا يركوني سلازي زي خادر زبل نغير يكونن ناي دك سبات مسلي حلافي بيت صحفت بزحنتن ركب حزبታት ትግራይ ኣይተ ካልኣዩ ኣሰፋ ህዝቢ ትግራይ አንጻር ህልውናውን መንነቱን ንዝመጽእ ጸላኢ ምምካት ናይ ኩሉ ትግራዋይ ግቡእ ከም ዝኾነ ይሕብሩ توجه ناي بوليتيكا وجه أيكونا ناي علامة وجه أيكونا تايلاي ناي من النتيجة ناي من النت تقول كل من النت قال سلام ناي إمنتي حدا من النت مجلسي إمنت إذا حزي أراد كيلو ذلوا بنجسي زو كل إمنت يوم نبوليتيكا شفان تقاملو مسؤول كله نزخونا إمنت زي كل مخالط سوى سكنتي وكنتريم سلام إنه على هجة في قبر كريستيان إنه على هجة في قبر نجنا كريستيان مسلمين قاجوا يقبر حلف حلفوا دحرات يوم لو تزي قبلوا يوم زوم إمنتات زي يوم تباهيلو سبحوا له جزيء ولينا إحنا زلنا عمل سلازي بإمنت كازمس بمننت كازمس بهلونا كازمس مقطام قبوئيو كلنا دمازي حدث قبر الناس قبع نقريا خمتقام هلونا لوعلاونة حزب تقراي نموحاس أبس قبار مخته ايجنسي مرها بحفاش تقراي مقالحن لسانن قالس خمز خون وانا دايركتر إمحات آيتا أبادي قبر سلاسي قليصهم سراحتنياتات ايجنسي مرها بحفاش تقراي آفت آتما سراح حلف بجت عامتن قصلتي تلمتاتهم من تأميتهم زتيوم اللو ديما مارا توساعت أبطاق بناي سرحتنياتات ايجنسي مرخب حفاش تقراي عفزاصما سراح حلف بجت عامتن قصلتي تلمتاتن تأميتهم زتيوم عبت مدرخ مكتل وانا دايركترات سلسته زرفتات تتكال عامتاوية فزاصما سرحهم أغريبهم مكتل وانا دايركتر تحستو غازيطنيا يمانه قبر مكيل أبزا قربو صبصاب اتزرفي بمسارت هلونا كونتات حزب تقراي زحازهم تلمتاتن معوات زقبرو منقسقاس بتنكار تقيسوم عب تحتيت دايركتر زلو وسنات أبالات زسنادقوا مدلوات متكلاتن اديتوريالاوي ممرحتاتن تتكال ناي متحسن بالاتات كم استرأيلومن قل أبالات أبناي ولك محبراو ميديا تساتفقهم زوزعوه تحستو مستي عب تتكال زفنوهم مدلوات زي قادو منبارو من بقدلت العلوم سبساب زرف سراح ميديا تكنولوجي زغربو ايت غزاي امار بوغنم امحات باماراتات تلفزيون راديو اونلاين دي اس تي في تبصحن مغبار سراحتنياتات بتوفاينت يسرحوم هلاوم بمتقاس حصرت ناوتن مقراص الكتريكن نسراحتتاتهم يعنقفوم هلاوم غليصوم مكتل وانا دايركتر بيزنسن ممحدر هافتن ويزرو ليا مسفن دما بتلمي مسارات نمسرحن وشتؤتو تتكلم عباين زقبر صعري ببوليتيكاوي كونتات تግራይ እናተጸለዎ መምጹን ሰራሕተኛታት ተዘርፊ ብዝገበርዎ ጻዕርግና ዝተባባዕ ውጽኢት መምዝጋቡን አመልክተን ነቲ ዓመታዊ ገምጋም ዝመርሑ ዋና ዳይሬክተር ኤምሓት ኣይተ አባሪ ገብረስላሴ ኣብዚ ዓመት ዝተራእዩ ጥንካረታት ቀጻልነት ንክህልዎም ከምኡን ዝተነጸሩ ጉድለታት ናብዚ ሓድሽ በጀት ዓመት ንከይሰግሩ ኣብ ምግባር ርብርብ ከም ዝግበር ገሊጾም ህዝብን መንግስትን ትግራይ ኣብ መኸተ ህልውናን ሉዓላውነትን ምህላዎም ዝገለጹ እቶም ዋና ዳይሬክተር ኤምሓት ኣብቲ መድረኽ መቃልሕን ልሳንን ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ኮይኑ زغلغل أرغاغيصوم تكالوم نهلاو حزب تግራይ كبحال زغبر مختن معوات قلصي أنفت نصيرو بمهلاو كل سراحتنيا بمقدال منفس سراحتو كدمعن حزبن منغستن تግራይ نابز علم وشتن مبصح اجامو كبركتن دما اتحساسيبوم ابت مدرخ استساتفو سراحتنياتات امحات بوغونم نصريتن مطنن زسرحو مدبات زدرتو قربات كمالو كم زغبان قصلت امامات تكال معوات دلوات مخانومن أرغاغيصوم حلواتن دحننتن نمرغغاصن لوعلاونت ግዛአት ትግራይ ንመውሓስን ኣብ ዝግበር ቃልሲ ድልዋት ምዃኖም ነበርቲ ከተማ ዕዳጋ ዓርብን መምሕዳር እንዳባጻሕማን ገሊጾም ኣብ መምሕዳር እንዳባጻሕማ ከተማ ዕዳጋ ዓርቢ ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት ብዝብል መሪ ሓሳብ ነበርቲ ከተማ ዕዳጋ ዓርቢ መምሕዳር እንዳባጻሕማ ተመዛበልቲ ምዕራብ ትግራይን ዝተሳተፍሉ ህዝባዊ መድረኽ ተሳሊቱ ኣረጋዊ ገብረ ሩፋኤል ኣዋዲድናሎ ሃይለ ሚካኤል ገሰሰ ድማ ከም ዝስዕብ ቀርበልና
ኣብቲ ኣብ ምምሕዳር እንዳባጽሓማ ከተማ ዓዳጋ ዓርቢ ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት ብዝብል መሪ ሓሳብ ዝተኻየደ ህዝባዊ መድረኽ ዝተሳተፉ ነበርቲ ከተማ ዓዳጋ ዓርቢ ምምሕዳር እንዳባጽሓማን ተመዛበልቲ ምዕራብ ትግራይን ህዝቢ ትግራይ ንሰላም ክብል በደላት ተጻዊሩ ከም ዝጸንሐ ብምግላጽ እንተኾነ ግን ስርዓት ብልጽግና ህዝቢ ትግራይ ናይ ምጥናት ባህጉን ተግባሩን ቀጺሉ ይርከብ ኢሎም ሰላም ደኾን ይኾን ብዕርቅ ደኾን ይበና ቦታና ኩናት እንደልን ዝብል ከም ባዕለይ ተስፋ ነርና ኩይ ቦታኹም የወኩም ልዕላውነት ኣይምልስን እንድሕር ዝብል ኮይኑ ግን እንድሕር ዘይቀረና ኮይኑ ግን በቃ ንምምካት ዘሊና ጸጋታት ኢና ክንመርጥ ዝግበአና ሓዝከም ባዕለይ ከይተቃለስካ መሬት ይምለስን ከይተቃለስካ ኣይንምለስን ንሕና ንባዕልናስ ኣይንምለስን እንድሕር ተቃሊስና ግን ክንምለስና እርግጸኛታት ኢና ክንምለስና ባዕልና ንባዕልና ናተሓናገርና ክንወፀይና ጋዓገልጠም ስለዚ ሃለዎ ይኾነን አንተ ተዋይሊ ጋዓገልጠም ኩሉ ጽንዓት እንተሃሊ ግን ጋዓገልጠም ፈራሲ ዓድና ኒና ንቃለስ ዘለና نتحدى مريحنة نمدقاف نتحدى منجست نمدقاف زي كونس عدنا نمملاس سيازن يا هستا قالسي بمخانو هالوات نمرقاتن لعلاو جزءات تجري نمحاسن أبز جبر قالسي دلوات مخانم تساتفت تزواو وعلى الراجسهم نبيها ولا نهلا أنا أصل زغنا تنبرنا نبهال زلنا حزي كنبرنا نعنا كنت أفق كوجس أمارات كنت أنت يوم زلنا سلعتنا هذه كم زي خون طلع نحنا كابل على الشعب تحت بحد عيني بمعر عيني رينا كلنا معرفينا زي ما خاتن مكت معرفينا نقالس تنجبار زخيد ولادنا زل حزبنا همينا نقادل أبدجن زلنا عقمقون أبدجن خوينا نقالس سلازي تحقاقزنا عدنا حرانا وتزبلينا نوصل زلنا لبنا حدا الرأينا حدا حسابنا حدا انت خوينو تقرأي مدحنا ኣብ ሕድሪ ተገደፈት መሬት ናብዝ ነውረተ ምምላስ ተፈናቀልና ናቦቱ ምምላስ ኣብ ቀረባ እዩ ስርዓት ብልጽግና ህዝቢ ትግራይ ንምጽናት ይረባረብ ከም ዘሎ ዝገለጹ ኣባል ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዶክተር ሰሎሞን ኪዳንም ብምዃኑ ሕዚ ከም ህዝቢ ሃልዋትና ክቕጽል ኣብ ወሳንን ዘላቐ ድሕንነትና እንረጋግጽሉን ናይ ቃልሲ ምዕራፍ ኣለና ኢሎም ሃልዋትን ድሕንነትን ናይ ምርጋጽ ጉዳይ ሕዚ ከም ህዝቢ ክንነብር ክንክእል ኣለና ከም ህዝቢ ብሔራዊ ህላውና ከም ህዝቢ ህላውና زحجون حزنا يزل ناس بعلا زيام نايم قصال عدل زوسن زبانن سعرت بالسجناي ሃልዋትን ድሕነትን ህዝቢ ትግራይ ኣብ ምርግጋጽ ዝግበር ምንቅስቓስ ነጸላኢ ረብሓት ዝግበሩ ምንቅስቓሳት ደው ክብሉ ኣለዎም ኢሎም ዶክተር ሰሎሞን ሕጂ ንገብሮ ቃልሲ ብዝኾነ ይኹን መልክዑ ሃልዋትን ድሕነትን ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሕቶ ዝእቱ ዝኾነ ይኹን ምንቅስቓስ ደው ክብል ክኽእል ኣሎ ምስ ጸላኢና ገጠምና ገና ውሽጥና ኮይኑ ንናይ ጸላኢ ረብሓታት ዝንቀሳቐስ ክሳብ ዝኾነ ደው ክብል ክላሉ እዚ ከዓ ማንም ስለ ዝደለየ ይኮነ ደው ክብሎ ዘሎ ትግራይ ዓዲ ሕግን ዓዲ ስርዓትን ክሳብ ዝኾነት ሕግን ስርዓትን ኣውፅያ ብሕግን ስርዓትን ትሕዞ ትዳንዮ ከንቲባ ምምሕዳር እንዳባጻሕማ ከተማ ዓዳጋ ዓርቢ ኣይተ ገብረ ተክለ ሃይማኖት በወገኖም መንተ ሰላም ተዋሂሉ ብዙሕ መስዋዕቲ ከም ዝተኸፈለን ካብዚ ንላዕሊ ምጽባይ ፈጺሙ ከም ዘይከኣል ብምዃኑ ድማ ደጅንን ግንባርን ምጥንኻር የድሊ ኢሎም ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት ኣብ ትግራይ ኣስታት 40 ሚልዮን ፈልሲ ንምትካል መደብ ተታሒዙ ይሰርሕ ከም ዘሎ ቢሮ ሕርሻን ሃብቲ ተፈጥሮ ትግራይን ገሊጹ ኣብ ዞባ ማእኸል ትግራይ ወረዳ ሓሰኣ ኣብ ምጅማር ክልላዊ ተኸላፈልሲ ዘበሰሩ ምክትል ፕሬዚደንት ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ኣብ ዳግመ ህንፀትን ሕውየትን ትግራይ ኣብ ዝግበሩ ስራሕቲ ወፍሪ ሕውየት ሃብቲ ተፈጥሮ ቀዳምነት ተዋሂብዎ ክስራሕ ይግባእ ኢሎም ንፀብጻብ ገብረ መድህን ተወልደ መድህን ኤፍሬም ረዳሄ ክረምታዊ ወፍሪ ተኸላፈልሲ ብደረጃ ክልል ወፍሪ ሓምለዋይ ልምዓት ንቁጠባዊ ህልውናን ድሕንነትን ብዝብል መሪሕ ሓሳብ بدرجة كلل أو ورد حساء طابع أسقابات جميرو نت مجمار كلاو تخلافل سبسرو مكتل بريزيدنت تجري أيت أماني لصفا أب داق مهنسة حويت تجري أبز جبر صراحتي وفر حويت هفت فترة قدام النتوهي وخسر رح يجبا يبلوم بسنكيت انت تاوكينات زبرس هفت فترة نمتكأن محوين حزي كتكل تتلي مزلو أستات 4 مليون فلسي كسب صدق جبو كنكنن حالوان كجبروا له 5 جباون أيت أمانيل يجنزبون لبزة بنطرح كبابي 4 مليون انت عنتو يستغلصه 39.8 مليون فلسي كتكل يوم على اب تግራይ زجبر حويت داق مهنصتن بقندو او حويت هاف تفطرو يماخل كجبر زلو مال صلاتنا مليوم كصنتنا مليوم كطفونا
ብጣዕሚ ከቢድ ርብርብ እዮም ዘለው ንሕና ከዓ ህልውናናን ድሕንነትናን ክነረጋግጽ ክንምክት በቲ ሓደ ገጽ በቲ ካልእ ገጽ ከዓ ኩሉ ማሕበራዊ ኢኮኖሚያውን ስራሕትና ኣጠናኺርና ክንቅጽል ምክንያቱ ኣብ ውሽጥና እዩ ዝምስረት ዓርሰ ምርኮሳ ማእኸል ዝገበረ ምኸተ ኢና ነካይድ ዓርሰ ምርኮሳ ማእኸል ዝገበረ ምኸተ ክነካይድ ኮይና ከዓ ሃፍቲ ተፈጥሮ ሕርሻ ኣብ ትግራይ እቲ ቁፅሪ ሓደ ምክትል ሓላፊ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ኣይተ ዮናስ ኪዳነ ብሰንኪ ኣዕናዊ ኩናት ኣብቶም ዝሓለፉ 30 ዓመታት ብዝተሳለጡ ስራሕቲ ሕውየት ሃፍቲ ተፈጥሮ ሽፋን ኣግራብ ካብ 3 ሚእታዊ ናብ 16 ሚእታዊት ዓብዪ ከም ዝነበረን ሕዚ ግና ናብ 9 ሚእታዊት ከም ዝወረደን ይገልጹ። ሓደ ዓመት ኣብ 2013 ዝተገበረ ጆኖሳይዳል ውግእ ተሪእናዮ ኣብ ውሽጢ ሓደ ዓመት 16 ዝነበረ ናይ መሬት ሽፋንና ናይ ደኒ ናብ 9 ዝወረደሉ ኩነታት እዩ ዘሎ ናብ ከባቢ 7 ሚልዮን ካብቲ 39 ኣብ ፍራምረ እዩ ኣድሂቡ ዘሎ ማለት እዩ ልዕሊ 8 ሚልዮን ዝኸውን ድማ ኣብ ኣግሮ ፎረስትሪ ኣብ ጥሙር ሕርሻ ንብሎ ዝስራሕ እዩ 1.2 ሚልዮን ዝኸውን ንቀለብ እንስሳ ዝኸውን እዩ ቲ 1.4 ሚልዮን ዝኸውን ከተማ ጽባቐ እዩ ከከም ዝረኸብናዮ ማይ ጠለለ ምዃኑ ትጎዳጉዲ ርኢና ክንተክል ክንክእል ኣለና ማለት ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ ወረዳ ኣሕሳ ኣይተ ተስፋ ሚካኤል ገብረ ማርያም ድማ ኣብቲ ወረዳ ይሳለጥ ኣብ ዘሎ ወፍሪ ተኸላፈልሲ ኣብ 310 ሄክታር መሬት ልዕሊ 400,000 ተኽልታት ክትከሉ መደብ ተታሒዙ ይስራሕ ከም ዘሎ ይገልጹ። ብብርኪ ወረዳ ዝሐሸ ስራሕ ዝሰርሑ ሓለውቲ ደኒ 9 ብር ወፃ ብምግባር ናይ ምትባዕ ስራሕቲ ተሰርሒ እዩ ን211 ዝኾኑ ሓለውቲ ደኒ ድማ ግሪን ካርድ ክተባብዑ ተገይሩ እዩ ካብዚ ብምጋስ ኩለን ደንታትና ካብ ዝነበረን ጽንተት ወፂአን ብርሰት ደኒ 100% ጠጠው ክብል ከም ወረዳ ክኢሉ እዩ። ኣመሓዳሪ ወረዳ ኣሕሳ ኣይተ ሙልጌታ ሃይለ ሎም ዓመት ክዝካየድ ወፍሪ ተኸላፈልሲ ከጋጥም ዝኽእል ሕፅረት ዝናብ ኤልኒኖ ንምክልኻል ካብ መኸተ ዘይፍለን ጉዳይ ህልውናን ዓርሰ ምርኮሳን ጌርካ ይስራሕ ምህላውን ይገልጹ። ወረዳና ወረዳ ኣሕሳ 135 ናይ ደኒ ሳይታት ዘለዋና ኮይነን 4745 ሄክታር ዝሸፈነ ኮይኑ ብ220 ሓለውቲ ደኒ ዝሕሎ እዩ። ዓመት 310 ሄክታር መሬት ብተኸላ ክንሽፍን ኣብ ምንቅስቃስ ንርከብ። ንቴሌቪዥን ትግራይ ርእይቶም ዝሃቡ ኣብ ወረዳ ሕሳኣ ነበርቲ ጣብያ ጽገባ በብዓመቱ ዝተኸልዎ ተኽልታት ኣብ ምፍጣር ጠልን ምውሳኽ መፍረይነት ሕርሻኦምን ጭቡጥ ለውጢ ከም ዘለው ኣሚኖም ዝተኸለዎም ተኽልታት ግቡእ ክንክንን ሓለዋን ይገብሩሉ ከም ዘለው እየረድኡ። ደርቂ እንሄ ብትክክል ከምቲ ናይ ቅድሚ ሕዚ ከምቲ ናይ ወትሪ ይኮነ እንሄ ማይ ንዘን በተለይ ኣብ ኩሉ ትግራይ ሙሉእ ሓላፍ ዘላፊ እንሄ ማለት እዩ። እዚ ከዓ ናተሓጋገዝና ብመስኖ ብዝተፈላለየ መልክዕ ናይ ሰማይ ማይ ናተሓጋገዝና ናብ ጠልን ምዕቃብ ምስ ሕብረተሰብ ኮይና ምስራሕ እዩ። ሃይ ዝናብ ግን ንኸይነቅጽ ዕሙቕ ኣቢልካ ክስኩስ ኣብለሉ ማይዕቆር ካብ ድሕሪ እትኸሊ ዓቢ ገንዘብ ከይወድዐውን ተካናኸነ ትሕልዎ እዚ ኣማ ገንዘብ ከይኣቶ ኣምሕላው ሓለዋ ያስደሊ بمسرة دنبي ممرحن فتحوا تطقامنت وقعت هاربنياتات نمرغغاص بتخرت يسرح كمزلو بمحدار كتما مقاله غليصو ات بمحدار نز غلص 446 وقعت دق انستيو تغادلتي كفله كتما حدنت 2200 كاري مسرح بوتا امنسرت ابستنبرلو وانيو تادله دانيو አዋድድልናሎ ደረስ ብርሃነ ድማ ከምሰብ ካርበልናይ ممحدار كتما مقالة نا446 وقعت دق انستيو تغادلتي مسرحن مشطن او كفله كتما حدنت كلتشحن 200 كاري مريت هيبم مكتل كنتيبا كتما مقالة ايت رداي غبر እግዚአብሔር بمسرت دنبي ممرحن فتحاو تطقامنتن سدرا سواتن هاربنياتاتن مرغاص بتخرت يسرح كم زلو يገልጹም ኢኮኖሚያዊ ተጠቃምነትን ዘረጋግጻሉ ዓርሰን ከኢለን ካልአቱን ዝጥውራሉ ድል ክፍጠር بمسرته كم تطورنت كندحن بعلنا سرحنا خنبلعنا الى توقسو سلازوسدا لتزوسدو توقسون لتزخفلو واغان كم حزب من محدارن بعد واغان دعل كبر لنا بقصالنت كوانا زدل كل استواصونا غبرنا بزحشه درجه هيوتن كلوت على زغل عدل كنفطر سدراس واتنا هربنياتاتنا بتدنبي ناي تتقامنت هربنياتات زوص ممرح مسرت قدميا هينا كم نغلغل كم نسرح
በዚ አጋጣሚ ቃል ከአቱ ይደሊ ውጋት ሃርበኛታት ምእንቲ ህላወ ህዝቦምን ክብረ ዓዶምን ክባር ዋጋ ከፊሎም ዝበሉ ኣብ መሓዳሪ ክፍለ ከተማ ሓድነት ኣይተ ሃይላይ ወልደ ስላሴ እዞም ሃርበኛታት እግሪ ንኽተኽሉ ዓርሰም ክኽእሉን ኣድላይ ደገፍን ክትትልን ክግበር ከም ዝግባእ ኣገንዚቦም ዘን ዋዕረታት ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ምእንቲ ሃለዋትን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ኢለን ኣካለን ዝጎደላ ደቂ ኣንስትዮና ዋዕረታት ትግራይ ንኻልኦት ደቂ ኣንስትዮ እውን መርኣያ ዝኾናሉ ኩነታት ምፍጣርን ከምኡውን ተደጋጊፍና ካብቲ ዘሎ ናይ ኢኮኖሚያውን ማሕበራውን ፀገማት ዝወፃሉ ከባቢ 2200 ዝኸውን ካሬ ብናይ ማኑፋክቸሪንግ ኢንዳስትሪ ንመስርሒ መሸጥን ዝኸውን ቦታ ተዋሂቡ ብቐፃልነት እውን እናተደጋግፍና ንኸደሉ ኩነታት ክንፈጥር ኢና ከም ምምሕዳር ክፍለ ከተማ እውን ኣድላይ ዘበለ ድጋፍን ክትትልን ከም ንገብር እውን በዘጋጣሚ እዚ ክገልጽ ይፈቱ በመሰረት ዝወፀ ደንብን መምርሕን ፍትሓዊ ተጠቃምነትን ስድራ ስዋኣትን ሃርበኛታትን ትግራይ ንምርግጋጽ ይስራሕ ከም ዘሎ ድማ ምክትል ኮሚሽነር ኮሚሽን ሃርበኛታት ትግራይ ኣይተ መሓረ ሰፋ የብርሁ ቀደም ሰዓብ ተቐሚጡሎ ቀዲሙ መጀመርያ ንስድራ ስዋኣት ቅጽል ቢል ድማ ከቢድ መጉዳእቲ ዘለዎም ከምኡናለ بدرجة أيت ناي مريت حجز مالت ناي مريت عدلا زكبر بتممرح مسارات ماتيو عاوز تتكامل زي مسرح المشتنا اللو كالوت مستعنا مستمرتي مس ناي ترانسبورت حجز كلهم حقن ممرح تخطي لهم كخدو عاوز تتكامل تجمروا سرحتي جمارو له جن حزونا أبركتعنا كنصرح له زقبايو هلواتن دحننتن هز تجري كم زتقالسا زجلسات تتكمتي وجاءت هربنياتات بوجنن نسدرا سواءاتن هربنياتاتن زقبر تمته تتنخير قصلي قباي بلام سرحنا خنولع كل عزقدفنا ولعنا نطبر ولادنا أركتت ولدنا قدفنا زمزانا كابوتنا تفنقلنا زمزانا بزحت وجاءت لنا يناموني كم تبوتا عكينهم لهونا تسرحوا ناب تأمو وعيلو نهريو عبي حوس لنا متكل اجر بوتال تهونايا خلت شحي خلت مئتي كاريمتر هيومنا لو بتعم دسيلنا جبرت سناينا بعد تكالات وانا تكالات زلون كحجزنا وقلنا تطو كل اللوم أسن سرعات منبر من سرات مرحت هايمانت أمرار حامنجستن عدما تجايشن ترخيهم يوم بمحدار كفل كتما حادنت نحدش عن كل تميتن سوسان تشعتن سوانا نبارت حستو نبرتي طابع عين عالم زتم عراري حدش كارتا بلان مريت عدلو نز أبزاب بلاي شفراو تسفاي تادسه أب كتما مقالة من محدار كفل كتما حادنت نحدش عن خلي تميتن سوسان تشعتن سوانا نبارت حستو مريت نبرتي طابع عين عالم زتم عراري حدش كارتا بلان عدلوم مكتل كنتوا من محدار كتما مقالة عيترد أجوريز جابهر تنبارت حستو مريت عب خلتشن عسر تخلتن عمة مرات تعدلو زنورة ولا كانت نورم نايب علوس أجماس لزنورة نبركت زول عمتات إنقصنا من محدار كوين كم سنة حب مزخخار حز كم بحدش تم عراريم عدل حدش كارتا مريت كم استوهاون نتحلف سأجم بقندس فتحيلهم واننت بزي محاونا تناي كارتا متعرايون بأقوى بزي مسرحنا نتي كتما خيخون أي كتما يقدر كوين خص أن إحنا يوعلو بس حتى سويت له أي كتما يقدر كوين خص أن إحنا لدما ناي مسرت المعاد حتىهم بتماسا للنوح جزينة حزبي نايس ناي محدار حتى كوين الصنحيو لومي كارتا تسريحي أورد تداليس لازلو عوي بلان حزنا نقدميت نقص لنا بتستم عراري حدش عدلا كارتا مريت مسرت أساس شعن تميتن تسعن تتكمتي أبزلو وكس أنحن اللي تميتن سامانا حموشن زخون دمام كابت زنور وبوتا تلاعيلهم تلوات مريت كم زعدلو زغلصو دمام وانا محدارك في لكتم حدنت عيتاهي لا ولد سلاسيوم زنا LDP نا اوفرلابينج نا شيفتينج صراحه تخسرح خلو كابي شعت تميتن سامانا شمنتن زخونو ابتوم صنحو أبتي حز تدالو بلانون أبوتو صنحيو ناو كل تميتن سامانيان حمشتن زخون دما بتي حدش بلان كابوتو زلعالي ناو كالبوتا زنكا ساغسي بدمر نشحن كل تميتن سوسان تشعتن تتكمتي بتحدش بلان مسارت تغيرو كارتا نايم أوسنا سرعات لما عنتي خكايدي قداي كحسا مريتن كالوتن بغصالنت كم سرح اللومن مسرتا وحتوتاتن تسقاماتن محبر سمنا نمفتاح بتقهات كنسرحنا كلوت مع محادار الرقاقيتهم تقرا بزحات نقرات كبرز قبام اللو نسناي مريت كحسان كالوتن تآسيرو بغصالنا زرا خوينو جينات حستهم زي تصافف اللوم جباراتون اللونا عبيت وشتاتون كمن حرق شافات داقياون بزنا يلي بسرعة زيت تقولون زيت جمر سرح لنا زون قدميت نخدر لخونتات كتاري
ካልኦት ምስ ናይ መናእሰይ መጠሻ ተኣሲሩ እውን ዘይተጻፈፈ ዘለዎም ከባቢታት እውን ኣለውና እዚኣቶም ነጻፊፍካ መዕለብ ዝረኽብሉ ኩነታት እናተፈጠረ ክኸይድ እዩ ማለት እዩ ተጠቀምቲ ትዕድል ዝኾኑ ነበርቲ ጣብያ ኣይናለም ብግዲኦም ቅድም ክብል ዝተዋሃቦ መሬት ክርብሕሉ ብዘይምኽኣሎም ተጸጊሞም ከም ዝነበሩ ብምዝኻር ሕዚ ግና በቲ ዝተዓደሎም ሓድሽ ካርታ መሬት ተረባሕቲ ብምዃኖም ሕጉሳት ምዃኖም ገሊጾም ብሓድሽ ተመሓሽል ተሃበና ካርታ ልብዙሕ ግዜ ንጽበዮ ነበረ እዩ ያው ንህዝቢ ጥያቄ ልነበረ እዩ እስካዕ ኸዚ ተጠቃሚ ነበረ ሕዚ ግን ብትልዋሃበና ለሓድሽ ካርታ መሰረት ተዋሃበና ካርታ ወይ መሬት ልነልምዐሉ ንሰርሐሉ ልንቅሐሉ ክኾን እዩ ማለት እዩ ደስታይ መግለጽ የብሉ ደስ ይብለኒ ኣነ ብለይ መጠን ምንም ዋጋ ዘይብሉ ኸፊል ዝነበረ ካርታ እዩ ምክንያቱ ኣይንጥቀመሉን ኣይንልቅሐሉን ኣይንሸጠን እስረኛ ዝነበረ ካርታ እዩ ብዝሎሙ ግን ከምዚ ገይሩ ኣገልግሎት ብምሃው ክፍለ ከተማ ሓድነት ዓብይ ሓጎስ ተሰሚዕኒ ስፖርታዊ ጸብጻብ ዘቕረበልና ሓየሎም ካብ ልቢ ኢና ነመስግን ነሰዓት ዝመረጽናዮም ዜናታቱን ኣብዛዚምና ንምክትታልኩም ኣዚና ኢና ነመስግን ብሩኽ መዓልቲ